أين تقع هذه المدرسة؟ تقع هذه المدرسة في مدينة البيدة. متى التحقت في هذه المدرسة؟ التحقت في سنة الهامة. كم أستاذا في مدرستكم؟ فيها 3 أستاذ وأفراد وكلهم مجتهدون. من مديرها في هذه المدرسة؟ مديرها فضيلة الشيخ حفيظ بن رشيد زكي. كم صفا في مدرستكم؟ فيها 20 صفا. فيها بناء واحد فقط. كم طالبا فيها؟ فيها 3 طوابق. هل توفر مدرستكم الطلاب منحا شهرية؟ لا، ليس لطالب أي منحة. كم طالبا يدرس في مدرستكم؟ يدرس